هذا عصير ولكن ماشي ديال الباربة وماشي ديال الفريز. هذا فيديو خاص بالناس اللي عندهم مشاكل القلب واللي عندهم مشاكل البشرة. يلا نشوفوا اشنو فيه. عندنا الكركدي غادي نخليوها شوية منقوعه في الماء طايب. عندنا جوج ليمونات مقطعين، ليمونه ونص مقشره والنص الاخر غادي نديروه هكا كامل بالقشور ديالو باش ما تجيناش فيه المرورية بزاف. طحنتو مزيان وصفيتو. في كاس التقديم خويت شوية من مركز الليمون وزدت عليه جوج معالق ديال التمر مهروس كان déjà عندي. تقدروا تستعملوا اي تحلية بغيتوها. وفي الاخير ضفت شوية من منقوع الكركدي. نقدموه بارد وتقدروا تزيدوا فيه الثلج الا بغيتوه منعش اكثر. تقدروا تاخذوه من جوج المرات حتى 3 المرات في الاسبوع. من غير الناس اللي كيعانيوا مشاكل في الجهاز الهضمي عليكم بالاستشاره الطبية. جربوه واعطوني الاراء ديالكم في التعليقات وتهلاو بصحتكم بزاف.